Chers étudiants, bonjour, j'espère que vous allez bien. La vidéo d'aujourd'hui sera la continuation de la précédente, le canard de l'Estac. Vous trouvez une explication complète et une réponse à toutes les questions aux pages suivantes, 12, 13, 14 et 15. On va commencer. Je m'exerce. Petit A, je lis la une ci-dessous et je dégage. Le nom du journal. الاسم ديال الجورنال ديال هذا لا une هو le canard de l'Estac. Le canard de l'Estac. Le titre le plus important هو le journal de l'école Estac-Gare. Le journal de l'école Estac-Gare. Les titres de différents articles عندنا l'édito ou l'illustration. بالنسبه ليديتو غادي تبداو تكتبوا من نوتر كانار دو ليستاك، يعني غتمشيو لابارتي اللي فيها ايديتو غتنقلوا نوتر كانار دو ليستاك جوسكا لا فان، يعني غتبداو ديري من البدايه وديروا النقط وتخليو جوسكا لا فان. بالنسبه للإليستراسيون هما هاد لي دو ايماج اللي كاينين في لا بروميير باج، يعني غتشوفوا هاد لا بروميير باج اللي هي لا اون، هاد لي دو ايماج اللي فيها هما غتنقلوا هادوك لي تيتر اللي فوقهم. Ce qui fait يعني هما عندنا لي بوتي سيانتيفيك construisent des ponts وعندنا كذلك عندنا l'école au rythme de train poésie théâtre film d'animation. فنعاود لكم le nom du journal le canard de l'Estac, le titre le plus important journal de l'école Estac-Gare, les titres différents articles عندنا les détails غادي نقلوا هاد لا بارتي هادي غادي نبداو من هنا، يعني غادي نبداو ما تيبانليش فغادي نبداو من هنايا جوسكا لا فان، يعني غنديروا غير هاد البدايه هادي وغادي نديروا النقاط ونكملوا حتى لهنايا. هذاك هو لي ديتو. بالنسبه للإليستراسيون يعني المرفقات اللي كاينين عندنا هما هاد لي دو فوتو اللي كاينين هنايا، غادي نديروا كذلك لي بوتي سيانتيفيك كونسترويز دي بون، غتكتبوها وتكتبوا ليكول او ريتم دو تران بويزي تياتر فيلم دانيماسيون، وتقدروا تدرجوا كذلك à l'intérieur au supplément de 32 pages. فهادو هما l'illustration اللي عندنا في هاد la page 11. Page 12. Et maintenant mes chers élèves, on va commencer la page 12. في هاد la page 12 عندكم واحد لا يون، واحد يعني الصفحه الاوليه اللي كاينه في الجورنال. لا يون هي الصفحه الاوليه اللي تيبدا بها الجورنال، مفهوم؟ غادي نشوفوا جميع الصور اللي تيكونوا هذيك لايون، يعني المرفقات اللي كاينين في ديك لاباج ديال لايون، يعني الصفحه الاوليه اللي كاينه في لو جورنال. فبدايه عندنا هاد ليماج هادي شنو فيها؟ كاين فيها واحد الاسم، كاين فيها واحد دو فوتو، ها هي هادي وهادي، وكاين عندنا هادي كذلك. فهذا كله تنسميوه بوندو، وعندنا هاد الجويجات هادو اللي فيهم لو روج تنسميهم اوغي لودينات اللي تيلصق فيهم البوندو، يعني شاك بوندو غادي تلقاوه في الجورنال لاصقين فيه واحد جوج لودينات. غادي نبسطها لكم وتنعطيكم ديمو بالعربيه وتنسهل لكم المفاهيم، يعني باش تنبسطوهم باش الجميع يفهم ويتمكن من الفهم. فمني تنصيب واحد دو زيماج صغيورين في الجنب ديال لو بوندو، هاد البوندو هو هاد سميتو لو جون، وكاين واحد الاسم، هذا هو الاسم ديال الجورنال، هذا هو اسم الجريده ولا الصحيفه، يعني كل واحد كيفاش غادي يسميها. فهادو لي زوغي نوتي دابا نوتابيلين، يعني دابا غتمشيو تقيدوا ان هادو تيتسموا دي زوغي. هذا لو بوندو، هذا لو تيتر دو جورنال، يعني ها هو لو بوندو تيتكونوا عندنا لي زوغي، وهذا لو تيتر دو جورنال. باس غادي نمشيو نهبطوا شويه باش نكملوا الشرح. فغادي نمشيو هذا بلو فير لو كانار دو كوليج دو برنار. ننتقلوا دابا لو كانار دو كوليج دو فيرمون. فهاد العنوان هذا اللي مكتوب بالخط العريض شنو تيتسمى لا مونشيت اللي تتوجد سو لو بوندو. كيف ما قلت لكم هذا هو لو بوندو اللي فوق منه، يعني هو تيوجد تحت من لو بوندو. فهاد الشيء اللي تنقول لكم دابا هو اللوكاليزاسيون ديال شاك فوتو ولا شاك تيتر ولا شاك حاجه، فخاصكم تعرفوا فين تتموضع، يعني تبعوا معايا باش تعرفوا، حيت ما غاديش ماشي هذا هو اللي غيتحط لكم في الفورد ولا لي زيكزام، ولكن غيعطيو لكم واحد الموديل اللي خاصكم نتوما تعرفوا كل حاجه فين تتموضع. دونك عندنا لو كانال دو كوليج دو فيرمون هو تيتسمى لا مونشيت، ها هي ام ا
MANCHE لا مونشيت اللي تيكون تحت منها كذلك واحد تريبيون. شنو هو التريبيون؟ هو واحد الكغو تيتر، واحد غورو تيتر، واحد العنوان كبير حتى هو، يعني هو هذا هو تريبيون اللي فين تيتوجد سو لا مونشيت. هذه لا مونشيت هو سو من لا مونشيت، يعني تحت من لا مونشيت. فازكي والله يعطيكم الخير، فهذه لا مونشيت، هذا تريبيون اللي تيتواجد سو من لا مونشيت. دابا غادي ننتقلوا باش نعرفوا شنو هو لي سو تريبيون. سو تريبيون يعني تحت اللي تيجي من التريبيون عندنا لي ديتو، عندنا هاد لي ديتو هو سو تريبيون اللي تتواجد فين هي ايفينمون لي بليز امبورطون. هادو دي ايفينمون اللي هما تري امبورطون اللي فين تتوجد سو تريبيون. هذه تريبيون، هذه سو تريبيون. وكذلك عندنا هذه شنو تتسمى فونتر. فين تتكون هاد لا فونتر؟ هذه تتكون في السونتر دو لا باج، تتكون في الوسط ديال هاد الصفحه ديالنا، ديال هاد لايون، تتكون في الوسط. ها هي هذه سي لو تتكون دائما هي في السونتر ديال لا باج، وتتشدنا يعني تتاخذنا واحد الحيز كبير من هذيك لا باج، تتكون كبيره وتتاخذنا دائما في الميليو، تتكون في الوسط ديال لا باج وتنسميوها فونتر، تتكون هي اللي سميتها فونتر. وها هي كنكتبها لكم في الجنب فونتر. ونمشيو من بعد نشوفوا شنو باقي عندنا في هاد لايون. عندنا هاد العنوان هذا اللي تيكون مباشره تحت من فونتر. لا فونتر هو اون با دو لا فونتر، يعني وتيكون في الدغوا ديالها، يعني هو شوفال. لو شوفال واحد البارتي كي سوي اون با اي ا دغوات ديال هاد الفونتر اللي تتبعو مباشره، تتبع الفونتر وتتكون في الجنب، يعني في لو دغوا ديالها، وكذلك تتكون تحت منها، تحت من الفونتر. هذه فونتر، هذه شوفال. وهذا اللي عندنا هنايا غيد شوسي. شنو هو الغيد شوسي؟ هو واحد لا بارتي سيتي اون با اللي تتكون كاع في التحت، وتتكون في اون با يعني تتكون في التحت كامل. وهذا اللي شنو باقي لنا صافي، هذا هو اللي كاين في هاد لاباج كامله. اون بغيف غادي نعاود لكم. فبالنسبه لهذا تيتسمى بوندو، هادو بزوج بهم تيتسماو لي زوغي. حاولوا انكم نتوما يعني تعاودوا معايا. بالنسبه لهذا العنوان هذا قلنا دائما لا مونشيت تكون هي واحد العنوان اللي تيتكتب بالخط العريض، فهذه لا مونشيت. بالنسبه لهذه تريبيون اللي تيكون سو من لا مونشيت. بالنسبه لهذه سو تريبيون اللي هي لي ديتو. عندنا هنايا هذه فونتر، يعني هي واحد الفونتر سي لو سونتر دو لا باج، يعني هذاك هو الوسط ديال لاباج ديال هذيك لايون، تتكون هو اللي في الوسط ديال لاباج ديال لايون، وتيحتاج لينا واحد الحيز كبير من هذيك لاباج. فهذه هي لا فونتر. وعندنا هنايا من سو من فونتر عندنا شوفال. واخر شيء عندنا هذا هو لو ريد شوسي. بتيت بي، aimes-tu lire des unes؟ justifie ta réponse، يعني واش تبغي تقرا هاد الصفحات الاوليه ديال الجورنال، وكذلك علل جوابك. Parce que la première page du journal comprend un résumé complet de tous les sujets attachés au numéro de page, ce qui permet au lecteur de lire plus facilement le journal, car elle est considérée comme une carte d'identité. 5. Je m'évalue. Je suis capable de. عندنا هذا الجدول هذا، هذا التابلو هذا فيه لا كاباسيتي، وكذلك وي و نو. يعني الا كنتي كاباسيتي كابابل انك دير هاد الحويجات غتكتب وي، الا لا غتكتب نو. هذا ما كان. فغادي نحاول اني نكبر لكم الجدول. فبالنسبه نشوفوا reconnaître la une d'un journal scolaire. واش غادي تقدر تعرف على واحد لايون، واحد الصفحه الاوليه ديال من جورنال، وي ولا نو؟ ضروري انكم تقولوا وي، حيت اصلا تتقراوها هاد العام فخصكم تعرفوا عليها، يعني غدير وي. ديجاجي سي كومبوزونت، يعني تستخرج المكونات ديالها، ضروري خصك تعرف المكونات ديالها. بالنسبه للمكونات ديالها فانتظروا مني في الاخر ديال لا فيديو، على فان دو لا فيديو غادي تلقاو لي كومبوزونت مكتوبين.
يعني لي كومبوزونت اون ديتاي غتلقاوهم في لا فان ديال لا فيديو، فما تسرعوش، فتبعوا معايا لي زيتاب وغادي نشرح لكم. ديغاجي سي كومبوزونت. لي كومبوزونت ديال لا اون كاين عندنا البوندو، لا مونشيت، تريبون، سو تريبون. سو تريبون عندنا جوج، عندنا واحد تيكون في الدغوات، واحد تيكون في لا غوش، واحد تيكون في الميليو. وعندنا الفونتر كذلك. الفونتر يعني هي اللي تكون في لو سونتر ديال هذيك لا باج، وتتكون واخده لنا واحد الحيز كبير. وعندنا كذلك تحت مباشره من لا فونتر عندنا شوفال، ومباشره من تحت من الشوفال عندنا غيد شوسي. كان هذا هو المختصر فقط ديال سميتو لي كومبوزونت. هادو هما لي كومبوزونت. définir l'emplacement de ces composantes. l'emplacement ديال لي كومبوزونت كذلك غتوجدوهم اون ديتاي ويعني مانيوال، غادي نكتبهم لكم هكا باش تستافدوا اكثر. بالنسبه لي دابا غادي نعطيهم لكم اون اورال. يعني بالنسبه للبوندو تنوجدوه اون نو دو لا باج، غادي نوجدوه هو الاولي وفوق د لا باج. لا مونشيت فين تتكون؟ سو لو بوندو، تنصيبوها تحت من لو بوندو. تريبون سو لا مونشيت، سو تريبون كذلك تنصيبوه سو تريبون. وبالنسبه للسو تريبون غتصيبوه ا كوتي في لا كوتي غوش اي ا دروات دو سو تريبون. هذا فين تيكون. بالنسبه للفونتر كاينه تتكون في الوسط، il occupe le centre ou le milieu de la page، ولا في الوسط ديال لا باج. cheval فين تنصيبوه en bas à droite، en bas à droite. rez-de-chaussée en bas à gauche. فكان هذا هو الجواب على هاد لي كيسيون. ف repérer le titre du journal. Le titre du journal كما قلت لكم le col vert. le col vert. identifier le public visé. بالنسبه لو بوبليك فيزي بالنسبه لهاد لايون هما لي كوليجي، يعني لي زيتيديون، يعني لو كانار دو كوليج دو فيرمون. فبالنسبه لهادو فلي زيتيديون ولا اللي الناس اللي تيقراو في الكوليج تو سامبلومون. كان هذا هو الجواب على هاد لو تابلو. غادي ندوزو لا باج 13. On va commencer d'expliquer la page 13. La page 13 شنو عندنا فيها؟ فعندنا هاد لايون هادي هي ديفيرونس. العنوان العريض هذا هو المونشيت. هاد العنوان العريض ديفيرونس هو المونشيت. فبالنسبه لهاد لاباج هادي 13 فما فيهاش البوندو، فيها عنوان كبير اللي هو المونشيت. عندنا لوغي، عند هاد لوغي اللي هي تتكون في الفوق من كلشي، تتكون نورمالمون لاصقه في البوندو. فغادي نشوفوا هنايا هاد العنوان الصغير هذا كارني دو فواياج، هذا تنسميه تريبون اللي تيكون تحت من لا مونشيت، يعني تكون تحت من لا مونشيت تريبون. بالنسبه لهنايا لي ديتو يعني سو تيتر اللي تيكون موجود في لا غوش، اللي تنصيبوه في لا غوش. دائما عندنا هذيك لا باج ديال لايون، الصفحه الاوليه اللي في الجورنال تتكون من كومبوزونت يعني على حسب هذاك الجورنال شنو تيقدم لنا في هذيك لايون. شي مره تنصيبوا داكشي كلشي اللي درسناه غادي نصيبوه في ديك لايون، وشي مره تنصيبوا شي حويجات اللي محذوفين على حساب هذاك الجورنال شنو مقدم داك النهار. فبالنسبه لنا حنا عندنا هنايا لا مونشيت هي هذه اللي مكتوبه اون غرا، يعني تتكون ليكريتور ديالها هي بالخط العريض. عندنا هنايا سوتي هذا تريبون، عندنا هذا سو تريبون غوش. بالنسبه لهادو فونتر، هادو لي سو تيتر، هادو هذا فونتر يعني تيشدوا الميليو ديال لا باج. بالنسبه لهذا شوفال اللي تيكون تحت من الفونتر. وكذلك هذا عندنا هو لو غيد شوسي اللي تيكون في الاسفل ديال لا باج. اما هذا الاخراني وهو السورس، المرجع من ماخوذه هاد لايون، وتتكون يعني واحد ادريس الكترونيك، تتكون هي واحد لادريس الكترونيك. كان هذا هو الشرح بعدا المسبق ديال هاد ديال لايون. نشوفوا j'observe et je comprends.
1. J'observe et je comprends. J'observe la une du journal, puis je remplis le tableau suivant. Le tableau a deux parties de la une, emplacement de chaque composante, caractéristiques de chaque composante. يعني partie de la une. Les parties الموجودين في هاد la une اللي تتكون يعني مكونات la une يعني هاد الصفحة الأولية مما تتكون غادي نحطوهم هنايا. لومبلاسمون يعني فين جاو بالضبط. لي كاركتيرستيك مميزات دو شاك كومبوزونت يعني كل كومبوزونت من هادو يعني باش تميز يعني المميزات ديالها لي كاركتيرستيك. ف لي بارتي دو لا اون شنو عندنا كيف ما سبقوا درت لكم. فعندنا لا مونشيت اللي هي مكتوبه بلو كرا. هادو لي بارتي اللي كاينين عندنا المونشيت. تريبين عندنا المونشيت وديروا دو بوين كتبوا الاسم ديالها ديفيرونس وتمشيو تكتبوا تريبون وتكتبوا هاد العنوان وديروا كذلك سو تريبون اللي تكتبوا هاد العناوين هادو. سو تريبون وتجيو تكتبوا هاد ليديتو دائما في ليديتو الا كتبوا لنا هما بالضبط كتبوا لنا ايديتور تناخذوا البدايه والنهايه يعني تكتبوا من الى درنا ايديتو. اما بالنسبه لينا هنايا فسو تيتر يعني غوش هو هذا اللي عندنا حنايا. سو تريبين غوش غادي نديرو ليديتو ندير دو بون كتبوا ليديتو. فاول حاجه نعاود لكم جو ريبيت عندنا لا مونشيت نديرو دو بون كتبوا الاسم هو هذا. نديرو تحت منها ديريكتومون تيجي تريبون تنحطوا هذا العنوان. فكذلك تنجيو نديرو سو تريبون عندنا اغوش اللي عندنا هو دو بون نديرو ايديتو. وكذلك غادي نفوتو انا نشوفوا شكون اش يجي من سو تريبون. تيجونا كاينين عندنا لي سو تريبون اللي كاينين في دروات وفي لاغوش. كاينين سو تريبون اللي تيكونوا في لا دروات وفي لاغوش هما هادو هذا ولكن كلهم تيدخلوا لنا هنايا في الفونتر. الفونتر اللي قلنا اللي تتكون في الميليو ديال لا باج. هادو بالنسبه لهادو هما الشوفال دير دو بوين تكتبوا هادو. وبالنسبه للغيد شوسي عندنا دوزيماج في الغيد شوسي. لومبلاسمون كيف ما قلت لكم دائما البوندو يعني تيكون هذا البوندو حنا ما عندناش في هاد لايون ما غاديش نتكلموا عليه ديريكتومون غادي ندخلوا لا مونشيت. بالنسبه لا مونشيت فدائما تكون سو لو بوندو يعني هي اللي كاين هنايا هي الاوليه. فجا تحت منها يعني تحت من المونشيت كاينه تحت من لا مونشيت عندنا تريبون يعني تجي سو لا مونشيت تريبون. الموقع ديالها لومبلاسمون ديالها كاينه في سو تريبون. بالنسبه دابا تنهضروا على لومبلاسمون ركزوا معايا شويه تنهضروا على لومبلاسمون. غنبدا معاكم من الاول يعني هاد لا مونشيت فين جات هي الاولى كاينه في هاد لايون جات هي الاولى. شنو جاو تحت منها جات تحت منها هاد تريبون هاد العنوان هذا نديرو دو بوين نكتبو تريبون نديرو دو بوين نكتبو هاد العنوان هذا. بالنسبه لومبلاسمون غنقولوا حنايا سو لو بوندو. ما غاديش نديرو هاد العنوان دابا حنا نديرو هاد تريبون يعني هاد العنوان هذا جا سو لو بوندو سو لا مونشيت سو لا مونشيت. بالنسبه للسو تريبون اللي كاين في الكوش حتى هو فين تيجي فتيجي à côté à droite de ce tribune يعني كاين في لا كوتي كاين في لا كوتي غوش سو تريبون. غادي نفوتو نشوفوا الفونتر قلنا فين جات هاد الفونتر هادي الموقع ديالها يعني il occupe le centre ou le milieu de la page. هذا هو l'emplacement ديالها il occupe le centre ou le milieu de la page. راه دائما تيبقاو هادو عندهم نفس الامكنه ما تيتبدلوش يعني هما هكا فين تيتموضعوا. هذا هو التموضع ديالهم سور لا اون يعني على الصفحه الاوليه. فغادي نشوفوا بالنسبه لهذا قلنا الشوفال تيكون مباشره تحت من الفونتر. قلنا هذا الفونتر يعني هذا تحت منه تيكون شوفال يعني اون با ا دروات اون با دروات تنصيبو شوفال. وكذلك لومبلاسمون الاخراني عندنا الغيد شوسي فين يوجد اون با اغوش. هاد لا ديريكسيون اللي تنعطيكم هاد الاتجاهات وهاد سميتو فهادو هما لومبلاسمون دو شاك كومبوزون. لومبلاسمون
دو شاك كومبوزونت، يعني كنا هنا في هاد الخانه هادي. فما تنسوش غادي تلقاو الجواب يعني مانيوال. فاول حاجه اللي خصكم ديروا هو انكم تفهموا هذيك ليماج ولا هذيك الصفحه الاوليه، المكونات ديالها، لي كومبوزونت، لي بارتي اللي فيها، لي كاركتيرستيك، كل عنوان شنو هو، فين خصو يكون، شنو تيتسمى. عاد من بعد ان الجواب غادي يجي. Je retiens. La une d'un journal scolaire peut se composer de مما تتكون، يعني قال لك واحد لا يون، الصفحه الاوليه ديال الجورنال ممكن ان تتكون من لا مونشيت. يعني هاد لا مونشيت indique. Qu'est-ce que ça veut dire la manchette? Indique le titre du journal écrit en caractères gras très lisibles. هي اللي تتبين لنا وتتوضح لنا وتعطينا واحد العنوان بالخط العريض مقروء بسهولة. يعني واحد العنوان مكتوب بخط عريض سهل القراءة. au-dessous on trouve l'éditorial، يعني تحت منه غادي نلقاو l'éditorial وهي الافتتاحية. article qui reflète l'orientation du journal، يعني هذيك الافتتاحيه اللي تكون هي فحال فهرس شامل العناوين الكبيره اللي غادي نلقاو في الجورنال كامل. en bas le ventre qui est sous une illustration ou article important. يعني الفونتر، قلنا شنو هو الفونتر، ديجا شرحت لكم ان الفونتر وهو هذيك البلاصه اللي تتكون واخده لنا حيز كبير وتتكون دائما في الميليو في الوسط ديال لاباج. هذيك هي تتكون في الوسط تاخذ لنا واحد الحيز كبير، هذيك هي الفونتر. تتكون يعني في السونتر، il occupe le centre et le milieu de la page. فهذا هو اللي خصكم تعرفوا. فغادي نمشيو اون با دو شاك باج دي جورنال، يعني تحت من كل من باج من هذا الجورنال on peut lire les titres des rubriques. كاينين عندنا عناوين qui classent les articles selon les thèmes، اللي تيكلاسيو لينا les articles على حسب المواضيع. chaque article est précédé d'un titre، يعني كل article متبوع ولا مرفوق بواحد التيتر qui lui-même surmonté du surtitre et suivi d'un sous-titre، اللي تيكون متبوع اللي مرفوق بتيتر وتيتبع واحد sous-titre. D'un sous-titre constitue la tétrelle. Je m'exerce. J'observe attentivement la une suivant et j'entre ici le nom correspondant à chaque partie. فعندنا هذه هي لا يون. المطلوب منا هو اننا خصنا نلاحظوا ونشوفوا هاد لي بارتي فيها وكل بارتي نسميوها، يعني كل بارتي في هاد لا يون نسميوها. شحال عندنا من بارتي؟ عندنا ها 1 2 3 4 5 6 7، عندنا 7 بارتي. جو ريبيت، في هاد لا يون هادي شحال عندنا من بارتي؟ عندنا 7 بارتي. 1 2 3 4 5 6 7. فهاد لا بارتي الاوليه شنو سميتها؟ لا بارتي الاوليه تنسموها بوندو. هادو تيتسماو لي زوغي. هذا البوندو كامل، يعني شنو تضم لينا هاد البوندو هادو؟ يعني فيها عندنا هنايا واحد لادغيس الكترونيك، عندنا واحد العناوين كذلك هنايا. لكن هذا كله هو هذا اللي بلو روج اي لو جون كله هو تيتسمى لنا لو بوندو. هادو تيتسماو لوغي. بالنسبه لهذا هو لا مونشيت. هذا تيتسمى تريبون. هادي فونتر، هذا سو تريبون. بالنسبه لهذا تيتسمى لنا شوفال. وهاد لافان اللي عندنا في الاخر هو غيد شوسي. فهادو هما لي 7 بارتي اللي عندنا، وهادو هما الاسماء ديالهم. فكانوا هادو هما الاسماء ديالهم. مني نبغيو نوضحوا فكل بارتي بحال دابا قلتو هذا بوندو، ديروا 2 بوين كتبوا شنو فيه. نديروا ليكول. بالنسبه لهذا لا مونشيت نديروا 2 بوين كتبوا سميه ليكول دو فيلاج. بالنسبه نديروا الا بغينا نكتبوا تريبون نديروا ليكول 2 بوين نكتبوا. بالنسبه الا بغينا نكتبوا سو تريبون اللي تيكون تيتواجد
على اليسار اللي تيكون في اغوش. غادي نديرو كاين عندنا هذا البروميير نيميرو، وغنديرو دو بوين، نديرو من باديه من لا كلاس دو سيك 3 حتى لا فان، يعني دو ا. فكان هادو هما لي بارتي اللي عندنا ولي نون ديالهم والاسماء ديالهم. فكان هذا هو الشرح. هذا نعاود لكم، هذا لو بوندو. فهاد لا بارتي ديال لو بوندو هي لا بارتي كي سو تروف en haut de la page. Elle attire l'attention de lecteur، يعني تتأثيري لينا الاعين ديال المشاهد وتتخليه يعني تيشوف لا باج وتيسمع فيها، تتكون هي اللي تتاثيري هذيك لو بوندون. تيكون عندها واحد بريزونطاسيون في شي شكل بلي كولور هكا اتيري وكذا. فهذا هو الدور ديال داك البوندو. بالنسبه كيف ما قلت لكم، تابعوا لا مونشات، تابعوا لا تريبون. عندنا كذلك سو تريبون، عندنا كذلك فونتر و شيفال اي ريد شوسي. هادو هما تريبون، سو تريبون، فونتر، شيفال، ريد شوسي. فكانوا هادو هما لي بارتي اللي عندنا، وكذلك لي نون ديالهم والاسماء ديالهم. فغادي نفوتوا فاللي هو اللي بغاهم يعني كتابه، فمازال ان شاء الله تعالى غادي تلقاوهم في هذا لا فيديو. غير نكملوا بعد الدرس، باش حيت الاكثريه منكم طلبوا لي انني ندير لكم هذا الدرس ديال الجورنال ونكمل لكم حتى لا باج 15. فغادي نشوفوا je m'évalue. شنو عندنا هنايا؟ je suis capable de reconnaître les composants suivants et de définir leurs fonctions. فتيقول انا يعني وليت قادر انني نتعرف على المكونات suivant، على المكونات كذلك تاليه، et de définir les fonctions، ونحدد الدور ديالهم كل واحده والدور ديالها. بالنسبه لي كومبوزون دو لا اون، قلنا لي كومبوزون المكونات ديال لا اون، مما تتكون لا اون. لي كومبوزون دو لا اون، لا مونشيت. وي يعني واش وليتي تتعرف تقدر تجبد لا مونشيت من الصفحه الاوليه ديال لاباج من لا اون؟ وين نقدر نجبدها لا مونشيت؟ اين هي لا مونشيت؟ لا مونشيت تو سامبلومون هي هادي، هي ليكول دو فيلاج، هي العنوان العريض، هي العنوان المكتوب بخط عريض. فغادي نجيو نشوفوا ثاني لي ديتو هي هادي وهذا. هنايا عندنا عوض يكتبوا لي ديتو عندنا بروميير نيميرو. وبالنسبه لي ديتو دائما تنقول لكم تكتبوا يعني من لا كلاس دو سيكل 3 جوسكا لا فان، يعني تكتب الا ما بغيتيش تكتبها فتتقول من لا كلاس دو سيكل 3 ودير دي بوين وتكتب اخر كلمه. هذا هو لي ديتو. غادي نشوفوا لوغاي اللي عندنا في هاد لاباج هادي هما هادو جوان 2010 وعندنا نيميرو 1. هادو هما لي زوريي. لو فونتر هادي هي لا فونتر اللي قلنا لك. لو فونتر هادي هي لو فونتر اللي عندنا هنايا. هذا هو اشنا هو كما قلت لكم لو فونتر هي اللي تتشد لينا il occupe واحد الحيز كبير في هاد لاباج ديال لا اون، وتتكون دائما فين تتكون دائما في لو ميليو، تتكون دائما في الوسط. اما بالنسبه لو ريد شوسي فهو هاد لا بارتي الحمراء، ها هي. هذا هو لو ريد شوسي، يعني هو اللي تيكون في اون با اغوش، يعني هو اللي تيكون في الاخر ديال لاباج. كان هذا هو الجواب ديال لاباج 14. نفوتوا لاباج 15 على بركه الله. فهذه هي لاباج 15 غادي نشرحها لكم ان شاء الله تعالى بالتفصيل الممل. فبالنسبه لينا حنايا دائما غادي نشرح لكم، حيت لا بليبار ديال الوليدات والتلاميذ والتلميذات طلبوا مني انني نشرح لهم هذا الدرس هذا ونشرحه كذلك بالعربيه. فبالنسبه نشرح بعد هاد لا يون شنو فيها عاد باش نمشيو جوبزيرف اي جو كومبرون. فبالنسبه عندنا شنو عندنا في هاد لا يون؟ عندنا هذا هو لو بوندو عندنا هذا وهذا هما لي زوغي. هذا اوغي، عندنا هذا لوغي، وهذا لو بوندو هي فين كتبتها لكم باس
تحت منه لو بوندو شنو عندنا؟ تحت من لو بوندو يعني سو لو بوندو شنو تيجي؟ سو لو بوندو تيجي لا مونشيت. سو لو بوندو كاين لا مونشيت. بالنسبه لهاد لا مونشيت هادي فين تتكون؟ يعني اللوكاليزاسيون ديالها ولا كيف ما تيقولوا لومبلاسمون، يعني فين تجي هاد لا مونشيت. بالنسبه لا مونشيت تتكون elle se situe en bas de bandeau، يعني en bas de bandeau on y trouve، يعني تنصيبوا معها واحد تيتر وكذلك adresse électronique، la date et lieu de parution وكذلك لو بري اي لو لوغو دو جورنال. فهادو كلهم تنقدروا نصيبوهم مع المونشيت. فهاد المونشيت غادي نديرو دو بوين. شنو كاين معاها؟ كاين معاها لا دات، كاين مع واحد لو تيتر، كاين مع هاد لو تيتر، كاين معاها لا دات اي ليو دو باروسيون وكذلك لو بري اي لوغو ديال الجورنال. فهادشي اللي كاين هاد لا بارتي كامله تدخل في لا مونشيت. غادي نشوفوا هذا شنو هذا بالنسبه لينا حنايا. هذا هو الفونتر. كيف ما سبق قلت لكم ان الفونتر تتكون هي اللي واخده لنا واحد الحيز كبير من هذيك لايون، يعني تتكون في الوسط هي هذه. فهذه هي الفونتر، ها هي الفونتر. فهذا العنوان هذا يعني وهذا لي ديتو يعني هو سو تريبيون. هو سو تريبيون. بالنسبه لهذا شنو هو؟ هذا هو الشوفال. ها هو لو شوفال هذا شوفال. وبالنسبه لهذا الاخراني هذا هو لو ريد شوسي. اخر شيء عندنا هنايا هو لادريس الكترونيك اللي عندنا اللي تتكون فيها سورس المرجع. فتنتمنى لكم انني حاولت ان هذا الكلام هذا وهذه زانفورماسيون تنوظفها يعني من لا باج جو بونس من لا باج 12 13 14 ودابا وصلنا ل 15 تنريبيتيها. علاش؟ في هذيك لا ريبيتيسيون انكم تشدوا هاد لي مون وتعرفوا لومبلاسمون ديال شاك بارتي فين تتواجد. غادي نشوفوا j'observe et je comprends. J'observe et je comprends. Tita, j'observe la une et je repère les éléments qui constituent cette page. اشنو هما المكونات ديال هاد لا باج هادي؟ فبالنسبه لهاد لاباج ديجا شرحت لكم، ولكن لا مانع انني نعاود نكتبهم. لو بوندو عندنا لو بوندو، لوغي، لا مانشيت، اتريبيون، سو تريبيون، فونتر، شوفال، ريد شوسي. هذا هما المكونات ديال هاد لايون. فغادي نعاودهم. فالاول اللي عندنا هو لو بوندو، اللي تحت منه اللي تيجي سو لو بوندو عندنا لا مانشيت، وتحت من لا مانشيت سو لا مانشيت عندنا تريبيون، سو تريبيون عندنا كذلك سو تريبيون، عندنا سو تريبيون اخرى، وعندنا كذلك الفونتر، وعندنا شيفال، اي اخر شيء تلقاو هو الغيد شوسي. هادو هما لي زيليمون كي كونستيتيو سيت باج. غادي نشوفوا لو نون دو جورنال. لو نون دو جورنال هو جي انكيت بور فو. جي انكيت بور فو. فنشوفوا ثاني كذلك لو بوبليك اكيل سادريس، يعني الفئه المستهدفه. الفئه المستهدفه بلا ما نطولوا. بالنسبه للفئه المستهدفه هما لي كوليجيال، هما هاد لي ستوديون لي كوليجيال، الناس اللي تيقراو في الكوليج، هما الناس المستهدفين في هاد لايون. ابروبو دي ليبوتيز. فبالنسبه لليبوتيز اللي غادي نقترح لكم هو susciter la curiosité de lecteur et d'encourager à lire le journal وكذلك attirer l'attention du lecteur. فبالنسبه للوليدات ولا التلاميذ اللي تطلبوا مني انني نكتب، فصراحه تندير لكم خاطركم فتنحاول انني نكتب. فالليفر رجعته حالته. فبالنسبه لهذا الجواب هذا je formule des hypothèses relatives au rôle des titres d'un journal scolaire. شنو الهدف منه؟ يعني هاد الفرضيات اللي نقدروا ننزلوهم. هاد الفرضيات انا susciter la curiosité du lecteur et d'encourager à lire le journal كذلك attirer l'attention du lecteur. فبالنسبه لهاد الفرضيه كانت ديجا جاوبنا عليها في لاباج الاولى ديال
لو كانار دو ليستاك كنا جاوبنا على نفس السؤال، فإلا رجعتوا لا فيديو الاولانيه غتلقاو نفس الشيء. فغادي نشوفوا جو كومبليت لو تابلو سويفون. جو كومبليت لو تابلو سويفون. بالنسبه يعني باش نكملوا هذا الجدول هذا لا دات دو باريسيون نيميرو، جواب وهو هذا هو الجواب نيميرو 2 افريل 2016. نيميرو 2 افريل 2016. بالنسبه لي زوتور دو جورنال اللي هما بالنسبه للكتاب عندنا هنايا ايناس بالخير، وكذلك الرياليزور كاين عندنا كلاريس وعندنا تيفي فونتين. هادو هما الكتاب اللي هما داروا لنا هاد لايون، اللي صايبوا لنا هاد لايون. غادي نشوفوا بالنسبه للديفيس دو جورنال، هذا لا ديفيس دو جورنال غادي ناخذوه من هاد لابارتي هادي. غادي تاخذوا الجواب من هنايا. chiffre du mois 11% de la population mondiale n'a pas accès à l'eau potable contre 23% en 1990. فهذا هو اللي غادي تاخذوا منه لا ديفيس دو جورنال. بالنسبه لا ديفيرونت روبريك اللي عندنا، لي ديفيرونت روبريك اللي عندنا هما هادو: poisson d'avril, voyage en province, concours kangourou, attentat Bruxelles. Je répète. بالنسبة les différentes rubriques اللي عندنا: poisson d'avril, voyage en province, concours kangourou, attentat Bruxelles. La valeur véhiculée. بالنسبة لا valeur véhiculée غادي تلقاوها في هذه، هي هذه ديال اللي غادي تلقاو في اخر شي، وهي هاد لادريس الكترونيك. هي هذيك لا فالور اللي فيها لي فييكول هما هادو. هذه هي هذيك لا بارتي الاخرى كاع. فالملخص ديال هاد الدرس هذا كيف ما وعدتكم هو هاد الجدول هذا، هاد التابلو اللي فيه غادي نوجدوا لي كومبوزون دو لا اون، لي ديفينيسيون اي لومبلاسمون دو شاك كومبوزونت اللي تتجبروها في جميع الصفحات اللي دزنا منها. فلي كومبوزونت عندنا بوندو، لا مانشيت، تريبون، سو تريبون كذلك، وعندنا الفونتر، وعندنا شوفال، اي كذلك عندنا لو ريد شوسي. فغادي نبداو بدايه بوندو. شنو هو البوندو؟ définition: la partie qui se trouve en haut de la page elle attire l'attention du lecteur. هي ديك البارتي اللي تكون في الفوقي ديال لايون، وكذلك تتاثير لينا المتلقي ولا داك المشاهد اللي تيشوف لنا داك الجورنال. لومبلاسمون، المكان اللي تتواجد فيه هاد البوندو، يعني اون نو دو لا باج، الفوقي ديال لا باج. غادي نشوفوا لا مونشيت. لا مونشيت شنو هي؟ لا مونشيت هي داك العنوان اللي مكتوب بالخط العريض. ديفينيسيون: elle se situe، يعني هذا فين تيكون؟ elle se situe en bas de la bandeau، يعني تيكون تحت من البوندو. on y trouve كذلك تنصب وحده le titre, l'adresse électronique, la date et le lieu de parution, le prix et le logo du journal. هادو كلهم هادو تنقدروا نصيبوهم يعني في الجنب ديال داك العنوان العريض. تنصيب وحده اما التيتر ولا لادريس ولا الكترونيك ولا لا دات او بيان lieu de parution ولا prix ou bien le logo du journal. المكان ديال هاد المونشيت فين تتكون؟ لومبلاسمون ديالها تتكون سو لو بوندو، يعني تحت من البوندو. باس غادي نشوفوا بالنسبه للتريبون. التريبون فين تتكون؟ التريبون هي واحد ان غرو تيتر. هاد الغرو تيتر فين تيكون سو لا مونشيت، هو واحد العنوان كذلك مكتوب بخط عريض ولكن ماشي فحال لا مونشيت، تيكون قل من لا مونشيت اللي هو تيكون هو اصلا تحت من المونشيت. هذا هو تريبون. فالامبلاسمون ديالو سو لا مونشيت، سميتو ننتقلوا كذلك للسو تريبون. سو تريبون هو ليفينمون لو بلو امبورطون. فين تيكون هاد سو تريبون؟ تيكون تحت من لا مونشيت، يعني تيكون تحت من هذاك تريبون. هاد سو تريبون تيكون تحت من تريبون، سو تريبون. فغادي نشوفوا كذلك سو تريبون ثاني اللي غنقدروا نصيبو. كاينه بارتي qui se situe dans le côté droit et à gauche de sous-tribune
et se situe au milieu. كاينين يعني هادوك لي سو تريبون كاينين وحدين تيتواجدوا وحدين في اليمين وحدين في اليسار ديال سو لي تريبون. كاينين هادو لي تريبون وكاينين تحتهم سو تريبون وكاينين لومبلاسمون ديالهم فين تيتواجدوا. كاينين كوتي ا غوش اي ا دروات دو سو تريبون يعني في الجهه ديال اليمين والجهه ديال اليسار من لي سو تريبون. هادو من جهه من تيكون عندنا واحد لايون اللي هي عامره بزاف وشامله بزاف، ف نقدروا نحصلوا على هاد تريبون وسو تريبون وسو تريبون يعني وحده تحت من وحده. وكاينين اللي مثلا حتى ما تلقاوش يعني سو تريبون تنسيبوا غير وحدين. فبلا ما نكثر عليكم باش ما نتلفكمش غادي ندوزو نشوفوا دابا وصلنا للفونتر. الفونتر كيف ما قلت لكم سبق وشرحت لكم وهي السونتر ديال لاباج، الوسط ديال لاباج، وتتكون دائما يعني تاخذنا واحد الحيز كبير من ديك لاباج، تاخذ مساحه كبيره وتكون هي في الوسط ديال لاباج. هذه هي الفونتر. وبالنسبه لومبلاسمون ديالها هي il occupe le centre ou le milieu de la page، تتموقع لينا في الوسط ديال الباج ديالنا ديال لا اون. بالنسبه للشوفال بارتي كي سو سيتو اون با ا droite اللي تتكون في الاسفل وكذلك راها في اليمين. اون با ا droite هذا هو لومبلاسمون ديالها فين تتكون. لو ريد-شوسي، لو ريد-شوسي بارتي سيتو اون با اللي تنصيبوها في الاسفل كاع. اون با ا غوش كذلك تنصيبوها في الاسفل وفي على اليمين. بالنسبه ديبي دارتيكل او بوبليسيتي فهادو هما جميع لي كومبوزونس دو لا يون. وكذلك عطيتكم لي ديفينيسيون و لومبلاسمون دو شاك كومبوزونت. ف ملي تبغيو تشوفوا ملي تكونوا تشوفوا في هاد لا فيديو وتبغيو تنقلوا ديروا بوز. لا بغيتو تاخذوا هاد لي زانفورماسيون بالنسبه لهاد التابلو اكزاكتومون اللي هو شامل وتحتوي لكم على جل المفاهيم اللي خصكم تعرفوا في هذيك الصفحه ديال لايون. ما يمكن لك الا ان تضغط على لا فيديو باش يعمل بوز، وكذلك تاخذ الوقت ديالك باش تنوطي هاد لي زانفورماسيون حيت هي مهمه بزاف. الى هنا نكون وصلت الى نهايه الدروس حتى لاباج 15 وتوفيق تنتمنى لكم ان شاء الله تعالى. Et enfin, mes chers amis, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde.